هل ربنا فعلا بيختار الشخص اللي بيعمل عمرة؟ لا، هو ربنا بيختار كل حاجة. بيختار اللي بيعمل عمرة، وبيختار اللي بيصلي، وبيختار اللي بيتوب، بيختار اللي بيعيش، وبيختار اللي بيموت. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. بس خد بالك، خدت بالك مين اللي بيختار؟ الله. لو انت تعرف ربنا تقول لي طمنتني يا اخي ان ربنا اللي بيختار. انا افتكرت ان حد ممكن يمنعني او يساعدني، لان خد بالك انت ممكن تبص لها بطريقه مش صح. ما دام ربنا اللي بيختار يبقى ما اختارنيش لغايه دلوقتي، يبقى انا افقد الثقه في ربنا. لا، ما دام ربنا اللي بيختار طمنتوني يا اخي، يبقى يختار في الوقت المناسب ان شاء الله. انا هشتغل على نفسي واقرب لربنا واخد النيه واحاول اخبط على باب العمره. جات لي السنه دي نعمه، يبقى ربنا اختارني. ما جاتليش يبقى ربنا ما اختارنيش، يعني عشان يعني غضبان عليك؟ لا، هو ما دام اختار يبقى ده الخير. ما اختارش يبقى كل تاخيره وفيها خير. اكيد اخرها لحكمه عنده ما تتوصفش في جمالها. مش بقى اختارني يبقى راضي، ما اختارنيش يبقى زعلان. بلاش نعامل ربنا زي ما بنعامل البشر. لو راضي عني يعزمني، مش راضي عني ما يعزمنيش ويعزم ناس تانية. ده البني ادمين بيعملوا كده، ينسونا في وسط زحمة معازمهم في الافراح، او يغضبوا علينا فيكيدوا فينا وما يعزموناش. ربنا مش كده. ربنا يفعل ما يريد بالخير في وقت ما يريد، ومن لم يفعله هو الخير. يبقى الأحسن أنه لسه ما فتحش ليا باب العمرة. سألتني يا رب حالا دلوقتي عايز أطلع العمرة، طب ما جاتش، ولا أقدم على الحج وما طلعش في القرعة، يبقى ربنا مش عايزني. يبقى ربنا لا خالص خالص. هتيجي في وقتها إن شاء الله، وفي أحلى وقت كمان. وربنا اللي هناك هو ربنا اللي هنا، لأن الرب واحد. واللي هيديهولك في الحج والعمرة يديهولك وانت على سجادة الصلاة هنا، وانت بتشتغل هنا، من معاني أو مغفرة، ما دام صدقت نيتك وخبطت على الباب ولم تؤذن في ده دلوقتي، واخد إذن في حاجات تانية إن شاء الله كتير.